استفدنا من الورشة. نشكر الأستاذ أحمد والدكتورة نهى على هالتنظيم، يعطيهم العافية. أول شيء استفدت من الورشة، أعطيتني نصايح جدا مهمة، بالذات إني يعني قاعدة أفكر إني أبدي شغل من البيت في مجال الترجمة. الورشة كانت جميلة جدا ومفيدة، أنا استفدت فيها وايد من ناحية عرفت البزنس مال الترانزليشن وفهمت شلون أبدي البزنس مالي وأنميه.